اليوم قلنا نجربوا اشهر اكله في تونس اللي هي هذا الفريكاسي. الفريكاسي هي ارخص اكله شعبية في تونس. وش هو الفريكاسي؟ هذا يدير 8000 جزائريه، فيه طرف عظام وشوية thon وشوية هريسه وزوج حبات زيتون. اليوم رانا في مدينة بن قردان الحدوديه، هاي في الحديقة قاعدين. هو البنه بنين، السومه تاعو بالنسبة للتوانسه رخيص، وحنا بالنسبة لنا كجزائريين غالي. ب 8000 تشري، ب 8000 تشري نص فريط اومليت في الجزائر. على كل حال انا بغيت ندير مشروع تاع اكلات تونسية، واش رايكم؟ هل المواطن الجزائري يقدر ياكل هذا البريك والفريكاسي ب 5000؟ نديرو لهم غير 5000 برك او لا، او يضرب نص فريط اومليت ب 10000 خير؟ خليونا رايكم في les commentaires، هل المشروع هذا ينجح ولا لا؟ بغيت نديرو في الجزائر، فيه شاباطي وملاوي وفريكاسي وبريك وكلش. بالنسبة للبنة نعطيو تقييمنا 10 على 10، ننصح الناس يجربوها. و même هذه ديليو هذه ما شاء الله، خاصة ذوق التفاح هذا اللي نشرب فيه ولا الإيجاص ولا إيجاص، ذوق الإيجاص هذا. وفي الاخر ما تنساوش ادعمونا commentaire، abonner، وطلعونا ال compte.